إذن اليوم موضوع جد مهم، كيفاش يمكن لنا نتجاوزوا الصدمه العاطفيه، وهذا هو حل مجموعه من الشباب اليوم اللي كيكونوا مقبلين على الزواج او اللي كيكونوا في الزواج ديالهم. نبغيو نعرفوا اولا قبل ما ندخلوا في هذه التفاصيل، نبغيو نعرفوا شنو هي الصدمه العاطفيه، كيفاش يمكن لنا نعرفوها اليوم. الصدمه العاطفيه هي واحد الصدمه اللي كتفاجئنا من بعد واحد العلاقه اللي تكون فيها ارتباط قوي ما بين جوج ديال الاشخاص، ازواج او لا جوج مخطوبين. فما حد تيكون هذا الارتباط هذا قوي، وما حد تيكونوا مشاريع مستقبليه ما بين هاد الازواج او لا هاد جوج ديال الناس اللي مخطوبين، ما حد الصدمه كتكون قويه. نعم. ما حد تيكون الارتباط اكثر، ما حد هاد العلاقه هذه كتستمر اعوام واعوام، تقدر عام، تقدر عامين، تقدر 3 سنين. ما حد الصدمه تتكون قوي لان تنولفوا مع بعضياتنا وتيكون واحد الانسجام، وتيكونوا تنشاركوا لحظات ما بيناتنا. وبالتالي فاش كتجي هاد لا روبتور اموروز وفاش كيجي هاد الانفصال، فاش كيتكتب علينا اننا يكونوا ايضا انتظارات، تيكونوا بيان سور، بحيث هذا هو اللي تيسبب هاد الصدمه جوستومون. هو تيكونوا انتظارات، تنكون مثلا انا مع خطيبي اولا مع الزوجه ديالي حاطين واحد الاهداف مستقبليه في العلاقه ديالنا، وبالتالي تيجي شي حاجه قدر الله حتى تفرق كل شيء، وبالتالي ما تنتقبلش الوضع لان التطلعات ديالو كانوا في بلاصه وديك الشيء اللي خرج ليا في الجنب حاجه اخرى، وهنا ملي تجي الصدمه. نعم. واكيد هذه الصدمه هذه كتكون عندها واحد التبعات كبيره على النفسيه ديالنا، كتاثر على النفسيه ديال هذاك الشخص اللي تعرض لهذيك الصدمه العاطفيه. في هذه الحاله هذه نبغيو هذا الشخص هذا نعطيوه بعض الادوات باش يقدر انه يتجاوز هذيك الصدمه العاطفيه. بالنسبه للصدمه العاطفيه كاين مساله رقم واحد، ونصيحه اللي تنوجه للناس اللي تعيشوا حاليا. نتوما كتعرفوا هذه الصدمه اللي حتى واحد ما غادي يبغيها وكل واحد فايت جرب هذه الصدمه هذه، فتتعجعلنا ما نثيقوش في نفسنا، تتجعلنا اننا نشوفوا الناس الاخرين ما مزيانينش. ف هذه الصدمه العاطفيه اول حاجه خصني نكون واقعي بيني وبين نفسي لاقصى درجه. نعم. كيفاش نكون واقعي؟ علاش خصني نكون دابور واقعي بيني وبين نفسي؟ لان ما يمكنش لي نتحكم في الماضي، حنا كنعيشوا في الحاضر. وباش نكون واقعي مع نفسي خاصني نعرف بان الماضي وديك الشيء اللي داز في العلاقه ما يمكنش لي نرجع السينته وما يمكنش لي نتحكم فيه. لذلك باش نكون واقعي خاصني نعيش الحاضر، وإلا كان شي حاجه خاصها تتغير، ولا كانت شي حاجه خاصها تقاد، ولا كان شي حاجه خاصني نطورها، فهي في الوقت الحاضر. الانسان اللي تعيش في الماضي، وفاش تنعيش في الماضي جوستومون تنخلي هذه الصدمه هذه تاثر عليا اكثر، لان تسيطر عليا هذيك لا تريستيس، هذاك الحزن. والانسان الحزين هو الانسان اللي تعيش في الماضي. يعني اول حاجه خصني نعيش في الحاضر. كي غادي نعيش في الحاضر غادي نحط واحد لو بيلون، نحط واحد لو بيلون بيني وبين نفسي، ونحط واحد الوضعيه الراهنه. ها العلاقه كيفاش كانت، ها هما الاخطاء اللي ترتكبوا، ها المسؤوليه ديال كل واحد في العلاقه، ها هما لي ديفو، ها هما لي كاليتي، ها هما نقاط القوه ديالي، ها هما نقاط الضعف ديالي، ها هما العلاقه المستقبليه ولا الشخص اللي خاصني اللي ساهل ندخل معاه في علاقه مستقبليه، ها هو القيم مثلا اللي خصو يكون كيتوفر عليها. واش كنتفاهموا في بعض الحوايج، واش كاين دي بوين دو كونفيرجونس. علاش ما حديت نحط الوضعيه ديالي قدامي وتنشوفها قدامي، وتنعرف نقاط القوه ديالي وتنعرف نقاط الضعف، لان هنايا خصني نراجع الاوراق ديالي. فاش تنتكلم على نقطه الضعف شنو خصني نطوروا باش ما يتكرروش نفس الاخطاء اللي كانوا في العلاقه اللي فاتت. فاش كنحط هذا الشيء اوتوماتيكمون تيكون عندي شويه ديال الذكاء العاطفي، تيولد فيا شويه ديال الذكاء العاطفي. هذا الذكاء العاطفي هذا مهم بزاف وكيساهم في انجاح العلاقه، وبالاخص العلاقات الزوجيه. وتيمنعني انني نطيح، وهذه نقطه مهمه، في لي ديتاي الصغار، لان الاغلبيه ديال العلاقات وسيرتو العلاقات الزوجيه اكثر من 80% ديال العلاقات فاش كتجي تشوف علاش هذيك العلاقه باءت بالفشل، كتلقى ماشي شي مشكل كبير اللي طاح بين ليله وضحاها وتحل داك الشيء، كتلقاه ديتاي اليوم، ديتاي غدا حتى كيتحول هذاك لو ديتاي المشكل اللي كيلزم ان هذه العلاقه هذه تحبس. متفقين. ولكن في بعض الحالات واخا نعيو وما نقنعوا في هذيك السيده ولا في هذاك السيد اللي تعرض لهذه الصدمه العاطفيه، بعض المرات ما كننجحوش حيت ما عندناش اولا المهارات، وثانيا ما كنعرفوش شنو اللي نقولوا ليه وشنو اللي ما نقولوش ليه. بعض المرات كنبغيو ندخلوا وكنزيدوا وكنفاقموا. نقطه جد مهمه مروان. علاش انا غادي نقول لك علاش؟ لان كاينه ثقافه ديال الشكوى وثقافه ديال الاستسلام. ما كنبغيش ندير مجهود
ما كنبغيش ندير مجهود، كنكتفي بالاستسلام وعلى اي حاجه خاصني نهز التليفون ونبدا نشكي على صاحبتي ولا نشكي على صاحبي وداروا ليا وفعلوا ليا الى اخره الى اخره. الوغ لا تريستيس غادي تدق في الباب ديالك، غادي تدق في الباب ديالك الوحدانيه، خاصني نقبل هذا الشيء. ولكن احسن وسيله باش يمكن ليا نتجاوز هاد لا تريستيس هذه وهذا الحزن هذا في الميدان. خاصني نهبط للميدان. كيفاش غادي نهبط للميدان؟ فاش كنطيحوا في هذه الوضعيه دي عندي جوج ديال الحوايج، جوج ديال الاختيارات. الاختيار ديال الاستسلام اللي تكلمت عليه، والاستسلام مع الاسف ونكونوا واقعيين ان المحيط ديالنا تيلعب واحد الدور كبير باش كيخلينا نستسلموا، لان هما تيقول لك بان وراه بصح وراه ما مزيانش اولا ما كانش مزيانه وانت غير ضحيه ديال هاد الظروف هذه الى اخره، اللي كيخليك ترسم واحد ليماج لانك انت بصح ضحيه، وبالتالي ما كتبغيش دير، ما كتكونش عندك واحد لا بويسونس انتيريور باش دير مجهود وتجاوز ديك الشيء. وكاينه الوضعيه الثانيه ان تقول هاد الشيء قدر الله، غادي نتقبلوا وغادي نتحمل المسؤوليه وغادي نهبط للميدان، وهذه فرصه باش نغير. خاصني نشوف لانتربريتاسيون ديالي تجاه هذيك الوضعيه، ما نشوفهاش كان شي حاجه خايبه، نشوفها كفرصه للتغيير باش نغير. كيفاش غادي نغير؟ ندير بزاف ديال الحوايج باش نخلي، باش ما نسمحش لهاد لا تريستيس هذه وهاد الحزن هذا يسيطر عليا. خاصني نهبط للميدان، ندير دي زاكتيفيتي، جو سي با، نمشي ندير الرياضه، نمارس شي هوايه، ندير العمل الجمعوي. علاش؟ لان ما حدي تنبقى اون اكسيون، ما حد ما تنخليش الوقت لهاد لا تريستيس هذه انها تسيطر عليا وتيكون عندي حدود اوفر باش نتجاوز هاد وخاصني نفهم حيت بزاف ديال الناس غادي يطرحوا السؤال كيفاش هذا السيد هذا كيطلب منا اننا ننزلوا للميدان ونكملوا الحياه ديالنا بطريقه عاديه وانا نفسيتي ماشي تلهيه. ولكن واش الجلاس في الدار، هذا هو السؤال اللي خصو يتطرح، واش الجلاس في الدار واش الشكوى ونهبط الريدوات ونجلس ونبقى نسد على السي نهار كامل ونشعل شي فيلم رومانسي ونبقى نبكي واش هذا حل؟ لا، هذا سي ان سيركل فيسيو، هذا غادي يزيد هذا غيزيد يعطيني الاحساس ان راه بصح كاينه شي حاجه خايبه اللي واقعه. ولكن فاش غادي نضغط على نفسي وغادي نمشي نهبط لاكسيون وما غاديش نخلي الوقت لهاد لا تريستيس فين دومينيني، فكندوز من واحد لانكونفور بواحد عدم ارتياح ديال شويه سي نورمال، ولكن كنتجاوزوا في واحد الظرف اللي واجز. وهذا الشيء اللي كنتمناو هذا الشخص اللي كيتعرض للصدمه العاطفيه انه يتجاوز هذا المشكل هذا باش يقدر انه يمارس حياته الطبيعيه. من بين المشاكل اللي كيوقع فيها هذا الشخص اللي تعرض للصدمه العاطفيه هو انه كيفقد هذيك الثقه في النفس ديالو. في هذه الحاله هذه كيفاش نساعدوا هذا الشخص، اولا كيف ما ذكر مروان المهارات باش نساعدوه يتخطى هذا المشكل هذا اللي ولا اكيد غيأثر عليه بالسلب على حياته مستقبلا؟ اول حاجه هي نتحمل المسؤوليه الكامله ديال الحياه ديالي ونقول مع نفسي ان هادشي اللي وقع لي اليوم ماشي السبب ديالو ظروف خارجيه، وانما طريقه التعامل ديالي مع الظروف الخارجيه. واخا صعيب تقبلها الانسان، ولكن نقول بان انا المسؤول الوحيد على الحياه ديالي. علاش؟ فاش تقتنع بان انا هو المسؤول الوحيد على هادشي اللي واقع ليا، فتتكون عندي واحد القوه باش نهبط للميدان ونغير داكشي اللي يمكن لي يتغير ونخرج من عقليه الضحيه. لان فاش نتكلموا على المسؤوليه يا اما انت انسان مسؤول او لا ضحيه. الضحيه شنو هي فاش تنبقى نقول وانا ما يمكنش ليا ندير حتى شي حاجه، ما يمكنش ليا نغير، ما يمكنش ليا نتهلا في راسي، ما يمكنش ليا ندير دي زاكتيفيتي، هادشي مكتوب عليا، ما يمكن ندير حتى شي حاجه حتى يكون واحد الشخص او واحد الانسانه في الحياه ديالي ما نديرش حتى. الوغ فاش تنطلب انايا من هاد الناس هادو يمشيو يخرجوا دي زاكتيفيتي ويخرجوا من هاد منطقه الامان، شنو تنطلب منهم؟ تنطلب منهم انك لا غتمشي مثلا تبدا دير الرياضه او دير اليوغا مثلا، فماشي غادي ديرها باش تاتيري واحد الشخص او على قبل واحد الشخص، غادي ديرها لو بياناتخ ديالك، غديرها لنفسك. هنا فين كتحمل المسؤوليه. غندخل مثلا نتعلم لونغلي او غندخل نتعلم التواصل، ما غندخلش نتعلم التواصل على قبل واحد الانسان باش نتواصل معاه، غندخل باش نطور المهارات ديالي الشخصيه وباش نطور هذيك لي زونس غولاسيونيل اللي غادي تقدر تنفعني مع الشخص او الانسان اللي غنتلاقى معاه من بعد. يعني خصني نخرج من هذه العقليه ديال الضحيه، لان الراجل او المراه عزيز عليه الطرف الاخر يكون قوي، وعزيز عليه الطرف الاخر يكون سعيد وما يكونش كيربط هذيك السعاده به. لان كنشوفوا بزاف ديال الناس هنا تيقول تيربط الحياه ديالو بواحد الشخص. هنا فين تيجي القلق. وهنا وانا شخصيا نهضر على شخصيا ما نبغيش نكون مع واحد الانسانه اللي خصها تكون باش تكون سعيده 100% خصها تكون معايا. وي نحتاج لواحد السيد او واحد السيده في الحياه ديالي، ولكن ماشي هو ما كيمثلش لي الحياه ديالي 100%، ولكن كيبقى اون سورس دانسبيراسيون بالنسبه ليا. نعم.
ولا جينا ناخذوا المثال ديال جي كارولين. جي كارولين هي مؤلفه قصص هاري بوتر، كاتبه بريطانيه. فهذا المثال ديال المراه القويه، يعني كانت يلا انفصل عليها الزوج ديالها، خلى ليها الاولاد، كانت كتعيش بالاعانه ديال الدوله في واحد الحي هامشي، واستطاعت تحدى هذا الشيء كامل، ودابا دارت اسم ديالها والفات قصص ولات من بين الشخصيات، وكاين بزاف ديال الامثله. نعم. اذا خصني نكون قوي ونتحمل المسؤوليه، لان ما حدي كنطور نفسي على قبل نفسي، ماشي على قبل العالم الخارجي. ما حد اوتوماتيكمون غادي نبدا ناتيري ليا الظروف المناسبه، وغادي نبدا ناتيري ليا الناس اللي خصهم يكونوا في حياتي شحال هذه. نعم. وهنا كوتش عزيز ام بي كاين كنظن مجموعه من النساء ومجموعه من الرجال الشباب اولا الناس اللي كبار شويه في السن اللي وقعوا في هذه الصدمه العاطفيه، واللي هما دابا كيتفرجوا في البرنامج ديالنا وكيعانيوا من هذه الصدمه العاطفيه. اليوم نعطيهم ان بيتي بروغرام اللي دابا شنو خصو يدير. دابا هو يلاه تفارق مثلا مع السيده ولا السيده اللي كان معاه ولا معاه، شنو اللي خصو يبدا به اول حاجه؟ اوليو دو كيف ما قلنا يتصنت لمجموعه من الاراء اللي هي سلبيه واللي غادي تزيد تصعب عليه الحاله ديالو النفسيه. شنو اللي خصو يبدا به؟ شنو هي اول حاجه خصو يفكر انه يديرها باش يخرج من الدوامه اللي كنظن مع مراه كتساعد؟ اول حاجه خصو يديرها بعدا قبل ما نتكلم، اول حاجه بغيت نسطر على واحد النقطه مهمه. نعم. ما نمشيش دغيا نبدا نقلب على شي واحد اخر باش نغطي به العلاقه السابقه. هذا ماشي حل. الهدف من هاد لي زيكزيرسيس كاملين اللي تكلمنا عليهم هو فك الارتباط. باش يمكن لي نطيح في الشخص المناسب خصني نكون متحرر، باش يمكن لي نفكر بعقلانيه، وباش يمكن لي نجذب لي هذا الشخص هذا. بالنسبه لهاد الناس اللي يلاه خرجوا من هاد العلاقه هذه ديال الزواج اولا ديال الخطوبه، اول حاجه خاصني نتصنت لنفسي، ما نتصنت لحتى شي واحد. يمكن نتصنت لشي واحد اللي بالنسبه لي انا واحد المثل اعلى، ولكن ما كناخذ حتى شي حاجه بعين الاعتبار. كنتصنت لنفسي. شنو علاش كنقلب ندير ان بيلو، شنو كنعرف ندير، وشنو هما الحوايج اللي خطأت فيهم. يعني باش يمكن لي نغير شي حاجه خصني اوبسيرفي هذيك الحاجه، هذاك لو بروسيس كيفاش غادي عادي يمكن لي نغير. واحد الوقفه مع الذات ديالي اكزاكتومون، ونهبط للميدان ونبقى اون انتراكتيفيتي مع الناس على برا باش نديفلوبي هذيك لي زونس ريلاسيونيل ونديفلوبي الثقه في النفس ديالي، لانها غادي تساعدني بواحد الصفه كبيره باش نتلاقى مع هذاك الشخص اللي غيكون الزوج اولا الزوجه ديالي المستقبليه، لا باش نحافظ على هذيك العلاقه. وشكرا بزاف على الحضور ديالك وهذه المعلومات كلها اللي عطيتينا بخصوص هذا الموضوع. شكرا لكم. مرحبا.